أعزائي المشاهدين، اليوم غتشوفوا معايا واحد القصة من أخطر القصص اللي غتسمعوها في حياتكم. قصة مشابهة للقصة ديال السويسرية اللي حاول رئيس الجماعة أنه يصفيها لها بالسم، بزغب الحلوف وبالزئبق. اليوم وكانت هذيك القصة الأهداف سياسية، ولكن اليوم غنشوفوا قصة أخرى مع الأخت نعيمة، قصة حتى هي تقريبا مشابهة. كتعيش في فرنسا، عندها جنسية فرنسية، جات للمغرب كتلاقى بواحد اللي كان غيصفيها لها، ولكن تشبتها بالذكر ديال الله عز وجل هو اللي نجاها، وباقا كداوى دابا الحمد لله، ولكن هي في صحة جيدة. والمشكل الكبير انه ماشي غير بغى يصفيها لها وصافي، هو انه دخل عصابة اللي بغات تنصب على الدار ديالها، وهاد العصابة اللي فيها رئيس الودادية السكنية اللي هي فيها. غنسمعوا القصة بلي ديطاي ديالها باش تعرفوا ان كاين شي حوايج خص المغاربة يعرفوهم وخصهم ياخذوهم كدرس في حياتهم. لا نعيمة، مرحبا بك على صوت العدالة. بغيتك تعطيني بمختصر، ماشي كيف ما عودنا، بمختصر امتى خديتي الارض، بنيتي، سكنتي؟ السلام عليكم. انا واحد المهاجره اللي يعني دوزت واحد 30 سنه في الهجره، وبكل الحمد لله بكل احترام للدوله ديالي والراي ديالي. واليوم سيدي انا في 2000 سنه 2000 كنشري واحد البقعه في وداديه النجاح اللي في الدروه، وبنينا في 2001. ومن بعد 12 سنه غادي يتبدل رئيس الودادي اللي خدينا حنا، ما خديناش كمستفيدين. انا خديت من عند المستفيد اللي هو الاخ ديال رئيس الوداديه، خديت من عنده هذيك البقعه، خلصناها، خدينا القوانين ديالنا، عندنا الحمد لله البلان ديالنا، عندنا الرخصه خارجه من الجامعه، عندنا شهاده اداريه، يعني عندنا جميع الحمد لله باش تقامت هاد الدار. ساكنين في امان الله. تبدل الرئيس ديال الوداديه، واش هذا الرئيس ديال الوداديه جديد واش عمره تواصل معاكم في ديك الوقيته؟ ما كنعرفوه، حنا كنتسناو ملي بغى يمشي رئيس الوداديه من بعد 12 سنه، وحنا ساكنين الحمد لله، ساكنين مع الناس ديال الباديه هنا طيبين، ما عمر شي واحد وصلنا، ما عمر شي واحد جرأ علينا ولا شي حاجه. من بعد كي جا عندي السيد رئيس الوداديه اللي غادي يمشي ينسحب، قال لي يا بنتي شوفي دابا راك انت مخلصه كل شيء، ورا الوداديه انا غادي نخرج منها وراه غادي يدخل واحد اخر، راه ما كيتسالوك حتى شي ريال. ها الوعد ديالك، ها البلان، ها الرخصه، ها القوانين الاداريه، دار معي الشهاده اداريه وتثبيت العنوان، كلشي درناه والحمد لله. سكننا بخير وعلى خير. كنتسناو هذاك رئيس الوداديه اللي كيدعي هو رئيس الثاني باش يدير شي مبادره ويبان في هذيك التجزئه اللي فيها 45 دار، ويبان على ان انتم واش خاصكم شي حاجه. وحنا سكننا على اساس بان هاد البقاع مجهزين، يعني لي بوطو واقفين، لي تروطوار مصوبين، ولكن هي راه ما كاينه حتى شي حاجه، لا ريسيبسيون ما كايناش. حنا الحمد لله ساكنين في اوروبا، ولكن فرحانين، قلنا ماشي مشكل، كنجيو نتمتعوا في هذه العروبيه، سي با غاف. الوغ سيدي من بعد 10 سنين وحنا ساكنين. لا ما هذيك الوقت اللي كانت دابا كتقولي عروبيه، لان كانت ديك الوقت الدروه الدنيا خاويه بوحدك اللي بانيه هنا. كانت عروبيه، اول دار بشهاده الجميع وشهاده المالين اللي كيبيعوا لي برودوي ديال هذا الحوانت في اي واحد. اول دار تبنات في هذا الشارع كامل هي هذا البيت، وما عمر شي واحد وصلنا. واخا لا نعيمه، غنرجعوا شويه اللور، غنرجعوا شويه اللور البناء ديال الدار وكيفاش غيدخلكم هذاك الشيطان الادمي. بغينا نسمعوا القصه. حنا يا سيدي ملي بدينا كنبنيو باقي ما عندنا لا حس لا ديال، حنا كنجيو راكم عارفين الانسان المهاجر ما عندوش الوقت، هذاك الوقيت اللي كيجي كنديو فيه الواجب. وكاينه واحد اختي كانت مسؤوله اللي كتقابل، واحد الوقت كنتفاجئوا بواحد الانسان اللي هو قباص صحراوي كيجي يدق علينا هو وخوتو كومكوا باغي يدير القبص. حنا قلنا له ودي حنا ما واصلينش دابا للقبص، الدار باقي يلاه عاد كتبنى. بقى الى انسيست كيجي ما نقول لك مره، ما نقول لك حتى وصل 10 المرات ولا اكثر. شويه كيجيب واحد خو كيصاحب مع واحد الدري خويا اللي هو الصغير فينا. من بعد سيدي انا عطيته عهد، قلت له شوف سيدي انت دخل تشوف الدار راه فيها غره، ما كاينش حس باش غيدار القبص. المهم الا كانت شي حاجه انا كان عاهدك، عطيته عهد اللي عطاه الله في القران سبحانه وتعالى، والذين عاهدوا اوفوا بعهودهم. عطيته عهد نهار بغينا نديروا القبص جبناه، دخلنا اخطر مجرم اللي وكلني السم القاتل ومراته، وتكرفس لي على عائلتي، وتكرفس لي على خويا مسكين اليتيم اللي مربيه.
كان معايا في فرنسا ما بقاش مسكين. شو وقع لخوك؟ اكبر مجرم ما عتاش داروا ليه خو، عطاه شي حاجه كلها ما كيعقلش على راسو حتى كيطج. تكرفت عليا وعلى عائلتي. واش من الممكن انا كانسانه بنت الحمد لله انا بنت المخزن وعارفه وكنقدر بلادي وكنقدر قوانين بلادي، حنا ماشي عايشين في الفوضى الحمد لله، وانا عايشه في دوله هي الحمد لله بالتقدير وبكل شي حاجه وبراسي مرفوع. كيفاش غادي نعطي سيارتي لواحد عاد نزلت في 5 ايام نعطي سيارتي وراقي شكارتي وباسبوراتي كل شيء بلا ما نشعر، يمشي بها للصحراء يديها 3 سيمين وحنا كنشوفوا دارنا 5 سنين دخل عندنا لا بوغ 15 جور قال لنا غنكمل لكم لابارتومون حتى بقى 5 سنين هو معيش فينا ولادو ب5 ومراته هي 7. باردون واحد الوقت ولا كيدير اشهاركم كوا راه حنا بايعين ليه، حنا ما فراسناش حتى عطاني السم القاتل اللي فريمون رجعت من الموت وما عارفاش انا واش واكله السم القاتل غادي يديروا ليا في واحد الوقت اللي انا كنت في واحد يعني في واحد الثقه تامه. المهم مشيت لفرنسا والحمد لله الله اللي حاضر ماشي فرنسا اللي داواتني. المهم كاين التطبيب ما غاديش نكرو ولكن الله سبحانه وتعالى. شنو نوع السم اللي لقاو عندك نعيمه باش المغاربه يسمعوه؟ والله العظيم اقسم بالله الواحد الاحد القهار انا السيد ما عنديش علاش غنكذب عليه ولا انا ما مسالياش، انا مهاجر ما مساليه لا ليه ولا المشاكل المحاكم ولا اعطاني السم القاتل ديال السم ديال الحناش. هذا الانسان اللي قدامكم واكل السم ديال الحناش. من بعد غادي يجي واحد الانسان مسكين غادي يتطوع ولكن قال لي انا راه ما نقدرش عليه، راه عندك هاد السيد راه جاي باش ينصب عليكم وغادي لكم رزقكم وانتم كنشوفوكم. هذا هو اللي غيكشفوا لكم انتم باقيين ما عارفين والو ديك الساعه. ما عارفين والو. خوينا الدار دانينا السارود ديال الدار استغلنا واحد الاستغلال خطير حتى لدرجه انني جلست عند خويا في كازا ما بقيتش كنجي للدار عام و3 سنين وهو كيستغل المكازا. تجاو الناس ثاني قالوا لك اودي السيد راه خدام لكم في المكازا وحنا كنخلصوا داك الشيء ديال القوانين ديال المواد وحنا ما كاينينش. كتجينا واحد القدر كبير كتقول يا اختي كنقول لها معليش خلصتيك راه مغالطين معليش سي با ما عندناش الوقت باش نجرو في ادارات ولا نسولوا هذاك الشيء، حنا كنجيو باش نرتاحوا في بلادنا ودرنا هاد سميتو فاش نرتاحوا هاد لاغوتريت ديالنا على الاقل على الانسان راه ما دينا ديال حد ما كنديو ديال حد ما كان رافعين روسنا والفوق باننا مغاربه بالفوريا الشيفور كل مغربي بحال مثلا واحد الوليد كاين شي يقول انا ما كنسميهش حارق انا كنسميه غادي ياخذ حقه ان شاء الله. اول حاجه كتخمم فيها انك دير مستقبل في بلادك ولبلادك. حنا الدار كتبقى مسدوده كان عايش فيها خويا مع مراه حتى مسكين دابا راه ما عتاش داروا ليه طج. انا راني بين الموت والحياه وهذا السيد في 2018 ملي جاو الناس نصحوني عيطت ليه قلت له ودي غتجيب لنا السوارد ديالنا جابهم لي يعني بواحد العنصريه وما عجبوش الحال وقال لي كيفاش ما كيفاش قلت له لا ما كاين باس انا خفت منه حيت شفتوه بحال شي واحد باغي يطلع عليك يقصدك. المهم مشيت قدمت شكايه للسيد الوكيل اللي في مدينه بورشيد صيفطونا الجندارم خلانا حتى مشاو دار هذيك الشكايه ديالو كتب عليها كوم كوا بعدا ديجا ملي استدعاوه الجندارم ما جا على 5 ايام ولا 6 ايام تا قاد شغله شوف اش غادي يقول عاد جا ماشي لو جور ميم اللي عيطوا عليه وانا كاين عند الجندارم ما جاش من بعد 5 جور ولا 6 جور عاد جا داكور. مشينا حنا سي نورمال حنا مهاجرين خصنا ضروري راه حق الهجره علينا حتى هو فوالا. مشينا ملي رجعت كنتفاجئ مشيت سولت في المحكمه ديال بورشيد كنتفاجئ كوم كوا قال لي القضيه دخلت الحفظ ما عندك والو. قلت لي كيفاش ما عندي ودخلت عند رئيس المحكمه قال لي لا عندك الحق تجبديها. مشيت كنجبد لقيت واحد السيد اللي عنده الملفات ديال هذا الشيء ديال الحفظ تعامل معايا بواحد المعامله يعني من سيئه بحال شي واحد شي كلب اللي جاي باغي الماكله وما لقاش اللي يعطيها ليه. قلت له سيدي ما تعاملش معايا وما تهضرش معايا كون جايه كنتوج على حقي. قال لي سيروا نتوما على اللي جاو مهاجر على اللي جاو تقول هذا وكلني السم هذا وكلنا سير لا في حالاتكم تعامل معايا حاشاكم بحال شي كوماشيان. ايوا هي هذيك رجعت في حالتي عاودت شكايه ثانيه لان هذا السيد لقاني اللي خديت السوارد ديالنا وداك الشيء قلنا ليه خوينا المكازا قلنا ليه الله يسامح سير في حالاتك بيننا وبين نفسنا الله ياخذ فيك الحق. واخا انا لقيت السم وداك الشيء حيت في فرنسا ملي لقاو مثلا كيلقاو عندك شي تسمم اولا شي صدمه ولا حاجه راه كيديروا معك محضر راه الاطباء اللي كيديروا معك هذوك لي بروفيسور اللي داروا لك فوالا لو بروفيسور كيقول لك مدام بريسك دازو عندي واحد 4 ولا 5 بيرسون كيقول لك قولي لنا كيفاش قلت له ودي الله يمكن صدمه ما عرفتش راسي كلت شي حاجه في شي بلاصه انا ما كناكلش ماكل الزنقه استدر ما يمكنش نحط في راسي بان راجل كيقول لك انا حاج واللحيه واصله حتى لهنا
وعيش فينا ولادو، داروا شونطاج، ولينا حنا ماشي بقينا مالين الدار، ولينا حنا باكين وكنشوفوا. استغلنا 5 سنين. واخا المرحله ديال السم وهذه وعرفتوا شكون وليتوا رادين البال، شنو اللي وقع لك في 2019؟ المهم هاد السيد سيدي لقاني واحد النهار قال لي هادوك اللي جاو عندك وقالوا لك، قلت له سيدي شوف دابا سير في حالتك الله يسامح، حنا ولاد انا كنت نقول لكم هذيك الدار راه غزاويه، اللي جاي ياكل يشرب مرحبا به، اللي ما عندوش مرحبا به. يعني خدم لينا ابارتومون دار لينا بريسك 2 المليون و160 قريبه 3 المليون. قلنا ما كاين باس، قال لنا سلفونا سلفناه 600,000 فرق، قلنا الله يسامح ما يعطينا الثقه، ولينا بغينا عيب استعملنا. قال لي انا حالف. ولا عايش معاكم هو ولادو هنايا؟ عاش معانا، عاش فينا، جاب ثبتنا، جاب مراته وولادو شويه، جاب موباه وموباه. انا كنشهد والله العظيم والقران الحكيم الى موباه عارفينه مشعوذ وعارفينه نصاب، لان كانوا عاطينه بيت في السطح وجراو عليه ب4 الاولاد، حتى دابا دار براكه في الخرجه ديال الدروه، فوالا سوغ لا غوش فين كاينه المصلى ديال الدروه. ودابا راه ساكن في الدار ديال الاستاذ، هو كان كيقول لنا شتي هاد الدار اللي انا ساكن فيها راه ديال واحد المراه كبيره مسكينه وماشي، انا غير صاحبي عاطيني، حنا دابا ما عرفناش واش ناصب على داك السيد تا هو الاستاذ، غادي نعرفوا الحقيقه والمخزن غادي يعرف ان شاء الله كل شيء. المهم حلف عليا يمين، قال لي حتى نخويك الدروه وبيدك طوال. لقيتها فاش حيدتي ليه السوارت؟ فوالا ملي حيدتي السوار ديال الغاز، السوار ديال الدار السيد راه ولا مول الدار، ما بقيناش حنا ماليها، ما بقيناش كنجيو ليها كاع. ملي طلعنا للسطح السيد اللي عطانا الاشاره، طلعنا للسطح لقيناش غادي نقول لكم صندوقه كدير تقريبا شي متر ولا اكثر وشي نص متر د العرض، لا اله الا الله من شعواده داير فيها فوق من السطح. حيدنا داك الشيء رغم هذا الشيء كامل ورغم التسمم، وخلينا قلنا الله يجعل سيد ربي هو يخلصو، حنا ما عندناش الوقت المحاكم. مشيتي في حالاتك من بعد غادي هددنا، ما دخلتهاش انا راسي، قلت الحمد لله حنا ورقاتنا الناس كيعرفونا شادين انتقامنا. انا كاع الهضره دخلت ليا بحال شي دراري مثلا، مي هو فعلا خرجك طويله. فوالا فعلا غادي خرجنا طوال. في 2019 سافرنا نهار 22 في شهر 10 2019، نهار 23 غادي ندخلوا للتيتر، غادي يجيب لنا عصابه كتكون من 12 واحد، والرئيس ديالهم هو رئيس الوداديه النجاح اللي في الدروه. رئيس الوداديه اللي نتوما شارين فيها؟ رئيس الوداديه حتى هو دخل معاهم في هذا؟ حتى هو داخل كيدعي بان الدار ديالو بانه هو اللي بناها. بلاتي قبل ما نوصلوا لهذه المرحله، كيفاش تكتشفتوا هاد المساله هذه؟ نتوما نهار 22 سافرتوا، فهمتي؟ عاودي لي بلي ديتاي باش المغاربه كاملين يفهموا معاك. نهار 22 سافرتوا، شنو اللي وقع حتى عرفتي وصلتي لهاد المرحله؟ نهار 22 سافرنا عادي، كاينين خوتي كيجيو للدار كنعيشوا فيها، كيمشيو يجيو الحمد لله، كل يعني حنا اونطرنو خوتي يمشيو كل واحد يمشيو لكازان، نمشيو ان بو بارتو، راه كنسدو سي نورمال عادي، ما عمر شي واحد وصلنا، ما عمر ما نكذبوا حتى على شي واحد، ما عمر دبانه حطت لينا على الباب، كلشي كيحترمنا، حنا محترمين روسنا. باش غادي تعرف القضيه لو 22 حنا سافرنا لو 23 دار لي الدار، كانت اختي جات تطلع على الدار، وما كانوا مسافرين لطنجه جاو غيطلعوا على الدار. امتى جات لها؟ جات لها ما غاديش نقدر نثبت لاننا جيت نهار 5 في شهر 11، وهي القضيه دازت على 15 يوم، يعني هما دخلوا في المهم هي جات في دخلوا ان سيمين ملي لو 4 لو 22 لو 23 هما راه فرقعوا الباب ودخلوا للدار كشطوها وبدلوا ليها القفل كونداني. سيري معايا بشويه. اختك جات للدار، اختي غتجي للدار باش دير شي حوايج منها وتطلع عليها عادي، تاخذ غير شي حوايج، هي كاع ما غتطلع عليها لان حتى شي واحد ما كيوصلنا. بغات دير الساروت ما بغاش يدخل لها، لقى الدار كونداني ومفرقعه ومحروق الباب تتفاجات. اش غدير هي؟ ما دارت حتى شي حاجه. اول حاجه دارتها غتعيط ليا ديريكتومون لفرنسا، قالت يا اختي راه بغيت ندخل لقيت الدار راه بدلي لها القفوله وراه شعل العافيه كاينه في الباب، حيت هما داروا خيط ديال الضو فرقعوا به الباب. عاد واحد شويه هو يجي واحد السيد قال له ودي الدار راه كانوا غيدخلوا لكم واحد العصابه، وراه الجندارم غيعيطوا شي ناس جيرانكم، وراه الجندارم جاو وراه مشدوا متلبسين، يعني شدوا الكاميو عامر حوايج،
شدوا الدار محلوله ديجا ملي قلبوا لقاوها محلوله صافي 5 ايام وهي محلوله، هما كيتساراو فيها داروا فيها اللي بغاو وكانوا غاديين يسكنوا كيتسناو باش يسكنوا. هذاك النهار اللي جات فيه اختي غاديين استادير صافي راه الدار ولات ديالهم، بدلوا لها القفوله كل شيء. بالنسبه لهم حنا راه ما غنجيوش من فرنسا، ملي غنجيو راه غنلقاو ناس اخرين ساكنين ومشروع مديور وشوف اش كانوا غيديروا فيها. فعلا ملي جاو الجندارم شدوا متلبسين سي نورمال داوهم قالوا شكون نتوما ما شكون نتوما، قالوا له بدي حنا مصيفطنا رئيس وداديه كيقول هاد حنا صيفطناه باش نخويوها من الحوايج، الدار راه تباعت وهاد الدار ديال رئيس الوداديه ها كاين، ها الاسم ديالو ها الاسم ديالو ها الاسم ديالو ها لي غونسون ديال جوستوم عيطوا ليه جا السلام عليك السلام اسيدي كيفاش هاد الدار؟ قال لي ما سيدي ديالي انت اللي بانيها؟ قال لي داري انا اللي بانيها. قال لي وهاد السيده كدعي بان كاين الجيران كيقولوا بان مولاتها في فرنسا. قال لي لا سيدي انا الدار ما كنعرف حتى شي وحده في فرنسا، ما عرفت حتى شي وحده ساكنه، والدار ديالي تصنتوا ليه صابوا المحضر صيفطوه لمحكمه الجنايات. اولا بعدا نسينا واحد القضيه، ملي لقاو ستادير ملي جاو لي جوندارم من هذاك لابيل اللي عيطوا دوك الناس ولقاو الكاميون شارجي ولقاو البيبان محلولين ولقاو الكراج يعني دايرين تقبه منين داخلين البيبان تاع لي زابارتومون مفروعين تو سا. قالوا كيفاش؟ قال لي الدار ديال مولاها رئيس وداديه غادي نعيطوا للسيد وكيل ما كنعرفش انا شكون، المهم قالوا بان كيقولوا لي جوندارم قال لك عيطنا للمحكمه للسيد الوكيل قال لي ما غترجعوا هذوك الحوايج للدار الاخرين اللي بقاو وغتسدوا الدار وغادي نتحدوا شي تيبان هما اليوم نشوفوا ديال من صافي. هي ديك المحضر مشى للستاد، جيت انا من فرنسا مشينا تصنت لنا السيد الوكيل يعني بان داك الشيء كيقول الدار ديالي. من بعد القضيه رجعت للتحقيق البرشيد عند لي جوندارم ديال لا بي جي، بانت القضيه بان داك السيد لا علاقه ليه بالدار، ما كيعرف حتى اش مديور فيها، ما كيعرف حتى شي حاجه عليها، ما كيعرف حتى بابها فين جا، ما تعرفش حتى كيفاش مبنيه، ما كيعرفش حتى فين جا، ما عمر شحال فيها ديال البيوت، ما كيعرفش حتى اللي فيها، ما كيعرفش حتى لي غونسينيمون ديال اللوتيسما ديال 45 دار. هو عنده الناس اللي كيسخر كيجيو ليه. نقز هذاك السمسار قال لهم هو اللي قال لي سير ليها، نقز هو رئيس وداديه كيقول لهم لا راه هو اللي عنده الساروت. اذا حنا بالنسبه لينا راه باينين غير 3 الناس. جينا نشوفوا القضيه فيها 12 ديال العصابه، 12 واحد، وانا كنأكد وكنشهد بها امام الله وامام المغاربه، وهذا كيبقى تقليد عليا بان هذه القضيه كلها طلعت من هذاك المعلم، اخر معلم دخل عندنا قص علينا سحار مشعوذ، وهو راه فقيه خطير، هو من اخطر الطلبه. نجس لي القران كب عليه النجاسه والتسبيح ديالي كب عليه النجاسه باش ما نبقاش نقرب انا للقران، نتحمى بهذاك القران اللي انا ربي حاميني به. عرفني انا حامله القران ما كنتفرقش عليه، ما يمكنش لي نتفرق على القران ديالي، ما يمكنش لي نتفرق على التسبيح ديالي، وكريمه والله كيشهد بهذا. لقيتوا شي حوايج ديال الشعوذه مدفونين عندكم في الدار؟ لقينا وعندي الدليل، كلشي مصور، كلشي عندي الدليل غادي نوريه لكم. حنا الدار حافرينها قدام الدار كل نهار كنجبدوا، ودابا المشكل حاطين لينا عساس قدام الباب، وهو اللي جاب هذا العساس. امتى خرجنا امتى دخلنا وكيدعيو باغيين يهجموا على الدار. دابا القضيه في الجنايات وفي التحقيق سي نورمال، انا ما غاديش ندخل في خدمه ديال واحد السيد الوكيل، راه داير الخدمه ديالو، حيت هما اللي مخربقين، شي مدرقينو شي مهربينو باش القضيه يخربقوا هما في برشيد، لانهم داخلين باغيين يديو الدار صحه، باغيين يديوها صحه، وهما راه ما غيديوهاش، ما غاديش. الدار قلتي لي ديجا باعوها، بس هذا اللي كيدعي رئيس الوداديه اللي انا ما كنعرفوش، شهد عند لي جوندارم في اول لحظه بان الدار تباعت. في الاخر ملي دزنا في التحقيق راه قال لي الدار هادو اللي جابوني قالوا لي راه الدار خاويه وهاد وراه ما فيها حتى واحد، وهذه راه ما كتدخلش المغرب، بداو بيناتهم قدام التحقيق داكشي تبرق. وكتشهد انا شهدت بان السيد ما كنعرفوش، سي فغي ما كنعرفوش. والسيد الوكيل لقى عليه السؤال قال لي السيد كان ما شاريش من عنده ساليه عند فلان بن فلان، قال لي هذا الشيء كان، قال لي كاين، قال لي والسارو تاع الدار عند من؟ قال لي عند السمسار كيقول لي لا عند رئيس الوداديه، رئيس الوداديه كيقول عند السمسار كيقول لي لا راه واحد اللي هربان. المهم بداو كيتراشقوا مع بعضياتهم، كيلصقوا لبعضياتهم. اختي نعيمه سمعنا القصه ديالك، هي من اخيب القصص، وانا اللي غنقول للمغاربه لو كان تسمعوا لي ديتاي راه القصه طويله ديال الاخت نعيمه، لو كان تسمعوا لي ديتاي لو كان ما يديكمش النعاس. اختي نعيمه شنو هي الرساله ديالك؟ الرساله ديالي
كنصيفط واحد النداء السيد الوكيل المحترم اللي في مدينه بورشيد بانها انا راه مهاجره 30 سنه، وما يمكنش مهاجره 30 سنه ما تكونش عندها حتى بركه في المغرب، مستحيل، بان هاد السيد راه تعدى عليا بالشعوذه وباغي يقتلني بالشعوذه، وعندي اليتامى وعندي امي مراه كبيره. هاد السيد راه تكرفس علينا تكرفيس، واليوم العمل سيدي راه مخلاو على قسم الجنايات وخلاو على التحقيق ديال السيد الوكيل اللي في مدينه سطات، ودابا جاو عندكم وراهم داخلين عصابه خطيره اللي منهم رئيس الوداديه راهم كيخربقوا. وقال لك نعم سيدي كوم كوا داروا رساله استعجاليه باش نخويو لهم الدار ديالهم. هو كنتمنى منك يا سيدي الوكيل المحترم انك تنتبه لهذه القضيه وتاخذ لنا حقنا، وراه كلشي غادي يبان. اي حاجه طلبتوها منا حنا اوني بخي، زعما ما عندنا حتى شي مشكل الحمد لله. سيدي الوكيل انا سمعت عليك انسان نزيه، سمعتك انسان كتحب بلادك، حيت اللي كيحب بلادو هو اللي كيبغي لها الخير وكيحكم بالنزاهه ديالو. حنا الحمد لله كنحبوا بلادنا، درنا فيها الاثار، حطينا فيها رجلينا، ما بغيناش نخليو. راه نقدروا نعيشوا في ديك البلاد اللي عايشين فيها معززين مكرمين، الراقبه كيتسناك في اي دوله، حتى واحد لا تدري نفس باي ارض تموت، حتى شي واحد ما عارف راسي متى غادي يموت. اليوم سيدي الوكيل فكني من هذا المجرم، فكني من هذا القتال، فكني من هذا السحار، فكني من هذا المشعوذ اللي كيطاول علينا وحقرنا حنا كمهاجرين. فكني منه سيدي، راه صار كيقتل فيا، فكني منه سيدي، انا مزوقه فكني منه. لا حول ولا قوة إلا بالله. أعزائي المشاهدين كيف ما سمعتوا الأخت نعيمة كتعاني معاناة قوية وشديدة مع داكشي اللي دار ليها هاد الساحر، هاد المشعوذ اللي كندخل عندها، ولكن الحمد لله فهي بإيمانها القوي بالله عز وجل وبلقائها بالناس المزيانين قدرات تجاوز هاد المرحلة. وهذا ميساج لهذا المشعوذ غير يكون هاني، كاع الناس اللي ايمانهم قوي بالله عز وجل راه ما عنده ما يدير لهم. وكذلك رسالتنا للقضاء المغربي النزيه انه ينصف هذه السيده ويعطيها حقها. وهاد الناس هما ياخذوا الجزاء ديالهم. رئيس الوداديه اللي حاول انه ينصب على هاد السيده رغم العلم ديالو بان هاد السيده كانت ساكنه وهو تيقول ما ساكناش. وكذلك ما غنساش واحد النقطه اللي عاودتها لي الاخت نعيمه وضروري ما نجبدها، وهو القائد ديال المنطقه. القائد ديال المنطقه اللي اصبح متواطئا مع هاد العصابه. ملي مشات الاخت نعيمه باش تعاود شهاده السكنه للام ديالها كيرفض يسلمها شهاده السكنه وكيقول لها انت ما ساكناش هنا. هاد السيد هذا تيقول لها ما ساكناش هنا، لان هاد السيد ما عندوش حق يقول لها ما ساكناش لانها باقا ساكنه وحنا عندها في الدار. ثانيا القضاء باقي ما صدرش الكلمه ديالو باش هاد السيد يقول لها ما ساكناش، باقي القضاء ما قالش ليها انت ما ساكناش. هادي النهار اللي يقول لها القضاء انت ما ساكناش هنا، عاد القائد ممكن انه يرفض يسلمها شهاده السكنه. اذا هذا غنعتبروه تواطؤ منه مع هاد العصابه، وكنتمناو من وزير الداخليه انه يدخل على الخط، وعامل صاحب الجلاله على برشيد سطات انه يدخل على الخط، لان هذه مساله اللي خطيره شيئا ما واللي ما يقبلها حتى شي مغربي، ان يولي قائد متواطئ مع عصابه اجراميه اللي بغات تنصب على السيده، فهذا هو كيدفعها انها تخرج من الدار، تيقول لها خرجي ما عندك لا ورقه لا جوج. اعزائي المشاهدين غنخلي التعليق لكم. كان معكم في التعليق الحراب عبد الكبير، وراء الكاميرا سفيان المستقيم. الى اللقاء.